أتوجه إلى الطالب عمار ناصر من الصف الرابع أن يخطب أمامكم حول موضوع جمال النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم. أصحاب السعادة والطلبة الأحبة، أيها الحفل الكريم، إن كلامنا اليوم في هذه الحفلة البهجة المباركة عن جمال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة في الله، الجمال صفة مشتهاة لنفس الإنسان، وتطرب لملامسته الروح، ويسر لرؤيته الوجه. والله سبحانه وتعالى قد أبدع الكون على غير سابق مثال، وجعله على أجمل صورة وحال، كما ورد في الحديث الشريف: إن الله جميل يحب الجمال، رواه مسلم. وفي الحقيقة إن جمال المخلوقات كلها عالة على جمال سيد الكائنات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فهو عليه الصلاة والسلام معدن الحسن والجمال. وإذا كان سيدنا يوسف عليه السلام قد أعطي نصف الحسن والجمال، فإن نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قد حاز الجمال كله والحسن كله. يقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأن الشمس تجري في وجهه. سنن الترمذي. وقال الإمام الغزالي رحمه الله: وكانوا يقولون هو كما وصفه صاحبه أبو بكر رضي الله عنه: أمين مصطفى للخير يدعو، أمين مصطفى للخير يدعو، كضوء البدر زايل الظلام. سأل أبو عبيدة ربيعة بنت معوذ رضي الله عنه قال: صفي لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: يا بني لو رأيته رأيت الشمس الطالعة. وفي الحديث أن الحسن رضي الله عنه قال: سألت خالي هند بن أبي هالة عن حلية النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أشتهي أن يصف لي من شيء أتعلق به، فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. فها هم الصحابة رضي الله عنهم يحاولون أن يصفوا جمال وجه النبي صلى الله عليه وسلم، فمنهم من يضرب المثل لبهاء نوره بالشمس، ومنهم من يصفه صفاء وجهه بالقمر، وما هذا إلا محاولة منهم لوصفه قد ضاقت العبارة وانعدمت الأمثلة لذي الحق. فقد كان عليه الصلاة والسلام أحسن الناس وجها وأنورهم محيا، يتلألأ وجهه بالنور الباهر والضياء الزاهر والبهاء الظاهر. ويرحم الله الشاعر الذي قال: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. سأل أحد طلبة العلم شيخه: سيدي، إذا كان سيدنا يوسف عليه السلام كان لديه نصف الجمال، فطاشت بسبب ذلك عقول النساء لدرجة أنهن لم يتمالكن أنفسهن حين شاهدن حسنه. امرأة العزيز واللاتي قطعن أيديهن، فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقل: حاش لله، ما هذا بشرا، إن هذا إلا ملك كريم. لكن ما سمعنا أن امرأة فتنت بجمال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنتم تقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطي الجمال كله. فقال: نعم، لأن جمال سيدنا محمد بجلال سيدنا محمد وبمهابة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلامه عليه. فلم يفتتن لأحد، لأنه هو الذي اختاره الله هداية للعالمين، لشرقها وغربها وشمالها وجنوبها، من لدن عصره إلى أن تقوم الساعة. فهو الذي أتم معناه وسوره، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسب، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. روي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة الضحيان، فجعلت أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى القمر وعليه حلة حمراء
فإذا هو عندي أحسن من القمر. رواه الترمذي. فنبينا صلى الله عليه وسلم أحسن من القمر، أبهى من الشمس، وأجمل من كل المخلوقات. هذا الجمال الذي ارتدى حلل الجمال لم ينكشف لنا بكمال وتمام، كما ورد في المواهب اللدنية عن إمام القرطبي رحمه الله تعالى عنه قال: لم يظهر لنا تمام حسني، لأنه لو ظهر لنا تمام حسني لما طاقت أعيننا رؤيته. ولهذا لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة جعل أهلها ينشدون: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. فوجهه مشرق بالأنوار، فياض بالمعاني والأسرار، اتصف بالبقاء والنهى والصفاء، يكفي أن ترى حتى توقن أنه نبي، كما حدث مع عبد الله بن سلام رضي الله عنه، وكان حبرا لليهود. ومن أجل ذلك قال عبد الله بن رواحة رضي الله عنه: لو لم تكن فيه آيات مبينة، اسمع، لو لم تكن فيه آيات مبينة كانت بديهته تنبيك بالخير. فهنيئا لنا أننا من أمته. اللهم أحينا على سنة محمد، وأمتنا على سنة محمد، واجمعنا تحت لواءه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मोहम्मद अम्मार नासिर साहब हैं दर्जे राबिया के। ये अपना इनाम हज़रत मौलाना मुफ्ती फजल सुबहान साहब से उसूल फरमा लें।